تشهد التحيات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده